Evans prison. Come see. مرحبا بالمخرج أمجد النور الحائز على العديد من الجوائز العالمية والمقيم في لندن. سين سؤال، اشرح لي ما المقصود بلفظة غربة؟ ما السبب لتترك أرضك؟ لما تهجرها وترحل غربا؟ ما عذرك لتفارق أحبابك عمدا وذوي القربى؟ ما دافع أسفارك في الأرض وضربك فيها ضربا؟ أسمعت بمصطلح نزيف عقول قد ولت هربا؟ هربت من أوطان وبلاد ذاقت فيها كربا. ألأن الفقر ألم بها؟ ألأن الأمن اضطربا؟ أم أن كرامة أبنائها خسرت في أرضها حربا؟ حسن، من أين سأبدأ تعريفها لمعاني الغربة؟ الغربة تبدأ في وطنك من أرض بور خربة. الغربة أن تشعر ببلادك أنك داخل علبة، أن يتضور شعبك جوعا والفاسد يرقص طربا، أن يتحكم بمصيرك شخص لمجرد ملكه ذهبا، أن يعتبر حديثك عن رأيك في الدولة فوضى وشغبا، ألا يجد المظلوم رغيفا والظالم يأكل عنبا، أن ترمى موهبتك في سلة أوساخ غطت شعبا. الغربة ألا تجد التقدير من الداخل أبدا، أن يسرق منك كلامك، ألا يسمع صوتك أحدا، أن تختنق بحريتك وأن يكتم نفسك أمدا، أن تسعى كي تلجأ للغرب وتطلب منه المدد، أن تملك مفتاح العلم ومع ذلك بابك موصد، لا تلقى جزاء لجهودك، لا تجد حصادا يحصد، أن تهدي وطنك إقبالا وتظل تواجه بالصد، أن تفقد أملك في وطنك وتفتش وطنا يقصد. الغربة عندي هي عاطل قد درس الهندسة مجالا، وطبيب في السوق يبيع ومحام يعمل حمالا، وفتاة فقدت منصبها لحساب فتاة ميالة، يترأسهم هرم السلطة مسؤول يحكم بجهالة. الغربة أني بجوازي لا أصل حديقة جيراني، وكأني بجوازي هذا مسجون بين الجدران، كم أشعر أني مخفي وكأني لا أحد يراني، لو أشعل في جسد النار لا أحد سيلحظ نيراني. الغربة بغياب الأمن وبالخوف يشل حراكي، بالجرم القابع في أرضي وبالعنف وكثر عراكي، لا أكره وطني صدقني لن ألعب دور الشاكي، لكن الكيل هنا طفح قد فاق مدى إدراكي. سين سؤال، عرف لي ما المقصود بكلمة هجرة؟ عفوا، لم ترك العرب ديار الأهل وخرجوا تترى؟ ما هو تاريخ الهجرة منذ البذرة حتى الشجرة؟ ما رأيك بمجاز الهجرة كمياه تكسر حجرة؟ أعلمت بأمر غلام من قهر الأوطان انفجر، وتخلى عن مسقط رأسه وبلاده هجرت هجرة؟ ما رأيك في زعمه أن من يتجنس يصبح أجرى؟ أنه ليهاجر من بلده قد يدفع روحه أجرا؟ جيم، جواب سؤالك عندي أحمله معي بجعبتي، اسألي ما شئت عن الهجرة فالهجرة هذه لعبتي، اكتبي أجوبتي بسجلك واسمعي رأيي في الغربة، واحسبي معي مزايا الهجرة علك تنبهري بحسبتي. أنا هاجرت لأني أبحث عن وطن يأبه لحقوقي، عن وطن يحكم بالبر ليس كمن يحكم بعقوقي، عن وطن يشري موهبتي لا يسترخصها في السوق، شمسي في وطني قد غابت بالهجرة سأعيد شروقي. أنا هاجرت لأمتلك جوازا يدخلني أقطارا، بجوازي السابق ما طرت ولا حتى زرت مطارا، لم أدخل حتى للدول التي سمت نفسها جارة، يا عمي كلها أشعار تصريحات ترثارا. أنا هاجرت ليتعلم أبنائي بمدارس محترمة، فالتعليم بمسقط رأسي هو كعجوز شاخ وهرمة. دعني أقاطعك هنا لحظة، لا بأس بقطعي لا جرم. قل لي، ألا يرعبك ضياع هوية أبنائك في الزحمة؟ أما بالنسبة لهوية أبنائي فهي مأخوذة من والدهم، أنا أحميها كمظلة شمس أو خوذة، وسأحرس لابني أخلاقه وقيمنا ستبقى محفوظة، يا ليتني هاجرت بعمره أحسده ابن المحظوظة. في أرض المهجر سأعالج بدواء يصرف للكل، في بلدي قد كان علاجي ينتزع بأنواع الذل، وشبابي كدت أضيعه وورودي كادت تذبل، سأظل أردد لعناتي لبعوض ملاريا وللسل. أنا لا أكره وطني مهما تأثرت بشدة كربه، سيظل بقلبي محفورا موروثي ذا أفخر به، وسيبقى أمل العودة يحتل مكانا في قلبي لوطن لا أشعر فيه أني مثل المغترب. شكرا لتواجدك معنا المخرج أمجد النور. شكرا لاستضافتي، سعدت بحضوري معكم.